السلام على عباد الله الذين اصطفى كذا على نبينا شفينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد فقد قال الله تعالى في شأن نبينا في الكلام المجيد ما كان محمد أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل
سيدنا محمد يا رحمن يا رحيم سيدي يا رحمن يا رحيم سيدي أولاد رسول مجبنداري مرشد أولاد